يا خي احنا بنقدر الزعيم وبنحترم الزعيم بقدر ما يقدم لأمته ولربه، بس وقت ما بده يجي يركب على ظهرنا وما يطالب بحقوقنا شو بدنا فيه؟ لك أنا المرازع عم أقول شو بدنا فيهم إذا بدهم يقعدوا يعملوا للدين كله احتياطات. المرجع الذي يتبرع ب5 مليون دولار لتذهيب مقام، وهي الحجية الختيارة عم تهز ببيتها مش قادر ما في مين يطعميها، حطوه على التلفزيون عم يشحذوا عليها لتبرعاتكم بالعراق، جايبين لها شوية بامية قرون بامية طابخيتهم على غاز الله لا يفرجيك بشوية مي، شراب ما عندها لتحط معهم فضلا عن اللحم، وعندها ابن معاق من ايام صدام. لك اي دين هذا؟ اي دين هذا؟ هذا دين بيوجع القلب. وقت اللي بده يكون في عندك حجية من هالشكل كبيرة في السن لا تجد من يرعاها في الإسلام ولا في بيت مال المسلمين، أي طامة كبرى على المرجع ومن حوله، أي طامة كبرى على المسؤولين ومن حولهم. آخر شيء كلنا شو؟ كلنا جماعة علي بن أبي طالب، خلقوا شيعتنا خلقوا من فاضل طينتنا، كلنا جماعة رايحين على الجنة. ليش؟ بحجة علي بن أبي طالب. لا يا عم الدين مش هيك، والله الدين مش هيك. والله اللي بيقرأ نهج البلاغة لا يكفر بكل الموجودين بالعالم العربي والإسلامي، ما في تطبيق للدين ولا لأبسط حقوق الناس والمواطنين. أنا بحترم العالم لعلمه والمرجع لمرجعيته، بس وقت اللي بشوف هذا الفقير ببطل احترمه. من حقي اني ناقشه، من حقي اني انتقده، مثل ما بتعمل حاشية حواليك عليك ان تقيم جهازا يبحث عن الفقراء في بيوتهم واحيائهم ويروح يساعدهم. لا امير المؤمنين بده تذهب له المقام ولا العسكريين بده تذهب لهم المقام، ما بدهم ذهب، بدهم طعم الفقراء، بدهم تجيب دواء للمحتاج دواء، بدهم تزوج الشاب بدل ما تقول له صوم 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 صوم، إذا مش قادر تتزوج تروح تزوجه، توجد له فرص عمل. هذا بيت مال المسلمين فرض لذلك، الخمس والزكاة فرضت لهذا، ما فرضت للإمبراطوريات العلمية ولا فرضت للدكتاتوريات المرجعية، ما فرضت لذلك، ولا للحواشي والأزلام وأبناء المراجع، فرضت لهيك. بس شو بدك تحكي؟ لمين بدك تحكي؟ كله شعب نايم.